السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة أولى بكالوريا، علوم رياضية وأيضا علوم تجريبية. دونك في هاد لا سيونس هادي إن شاء الله غادي نحاولو نهضرو على التريغونومتري. داكوغ. نبداو نفهمو بعدا الكور ونفهمو حتى كيفاش تنديرو لابليكاسيون ديال القواعد اللي كاين في هاد الدرس. داكوغ. تري بيان. دونك تو دابور اول حاجه غادي تشوفوها في هاد الدرس، من بين الحويجات اللي غادي تشوف في هاد الدرس هما لي فورمول ديال ترانسفورماسيون. كاين عندنا دي فورمول وبيان دي ريلاسيون اللي كيتسموا لي فورمول دو ترانسفورماسيون. هاد لي ريلاسيون خاصهم يتحفظوا بيان، هاد لي فورمول خاصهم يتحفظوا لانه تنستعملوهم في لي زيكزارسيس بزاف. شنو هما هاد لي فورمول؟ الفورمول الاولى هي اللي تتكون عندنا كوسينوس ديال واحد العدد ا ناقص واحد العدد اخر بي. A ou B, ce sont deux nombres réels. D'accord? Cos dial A moins B, c'est égal, égal cosinus dial A fois cosinus dial B plus, شوف هنا عندنا moins هنا درنا plus. تحفظ comme ça. Sinus dial A fois sinus dial B. Donc cosinus dial واحد la différence A moins B شو تساوي؟ كوس كوس يعني كوس ا كوس بي. هنا راه كاين ملتيبليكاسيون بلوس ملي تكون عندنا هنا موان تنديرو هنا بلوس سين ا سين بي. تري بيان. نفس القاعده غير هو غادي ندير واحد القاعده اخرى تتشبه لهادي، غير هو ملي تولي هنايا بلوس غتولي هنا موان والقاعده تبقى بحال هاد الاولى. دونك شنو هي هاد القاعده؟ دوزيام فورمول سي كوسينوس ديال ا بلس بي égal cosinus A fois cosinus B. هنا عندي بلوس تندير موان سينوس ديال A fois sinus B. داكوغ. اي دايوغ هاد لي فورمولار ديالكم راه تشوفو الديمونستراسيون ديالهم في الكور، مي لوبجيكتيف اللي تيهمني انا هنا في لا سيونس هو كيفاش طبق ليا هاد لي فورمول في الريزوليسيون ديال لي زيكزارسيس، يعني كيفاش تستعمل هادو توظفهم باش تحل ليا لي زيكزارسيس. داكوغ. تري بيان. كاين عندنا عاوتاني فورمول واحده اخرى. هنا شفنا الكوسينوس، دابا نشوفو السينوس. سينوس ديال ا بلس بي. هنا شنو تندير؟ سينوس ا ما تندير سين سين لا سينوس ا كوسينوس بي. سينوس ا كوسينوس بي. هنا متى تكون بلس تتبقى عندنا هنا بلس وتنقلب هاد ا و بي تنقلب لي بلاص ديالهم، بي نجيبها هنا نجيبها هنا تولي سينوس بي كوسينوس ا. très simple à retenir يعني سهلة في الحفاظ. de même façon إلا كانت عندنا السينوس ديال A moins B شتولي عندي غادي نكتب واحد ليكريتير كوم سا، غير هو ملي تكون عندنا هنا بلوس تكون هنا بلوس، وإلا كانت هنا موان تكون هنا موان. دونك شنو نجي نكتب؟ سينوس ديال A ضروري نبدا ب A فوا كوسينوس ديال B موان و تنقلب شنو نجي نكتب؟ سينوس في بلاصة A ندير B وفي بلاصة بي غادي ندير ا. داكوغ. دونك ساهله في الحفاظه، هادو الله يرضي عليكم يتحفظوا مزيان. كاين عندنا دي غولاسيون وحدين اخرين تما اللي مرتبطين بالطونجونت. هنا شفنا ديال الكوس ديال السين. بالنسبه للطونجونت، طونجونت ديال طونجونت اما نديرو تي ا ان ولا نديرو غير تي جي. تي جي راه تعني طونجونت. طونجونت ديال ا بلس بي شناهي؟ هي طونجونت ديال ا بلس طونجونت ديال بي على ا موان طونجون ديال ا فوا طونجون ديال بي. هادشي الله يرضي عليكم راه يتحفظ. داكوغ. اي ابخي وحده اخرى عاوتاني تتشبه لهادي، ملي تكون عندنا طونجون ديال ا موان بي ايكال كوا؟ سي طونجون دو ا موان طونجون ديال بي على ان بلس طونجون ديال ا فوا طونجون ديال بي. دونك ملي تكون عندنا هنا بلس هنا تتكون بلس وهنا موان، ملي تكون عندنا هنا موان هنا تتكون موان وهنا تتكون بلس. اذا هادشي الله يرضي عليكم ا غوتونيغ يتحفظ هاد لي فورمول يتحفظوا. داكوغ. اذا هي غانا نشوفوا لي زابليكاسيون ديالها. كاين دي غولاسيون اللي نقدروا نخرجوا من هاد لي فورمول اللي درنا هنايا، بحال مثلا ناخذوا هاد الفورمول هاد الفورمول هادي نقدروا نخرجوا منها واحد الغولاسيون اللي حتى هي داخله في لي غولاسيون اللي خصهم يتحفظوا. في حاله الا شدينا ا بي عوضنا ب ا، يعني شتولي عندي ا بلس ا شحال هي 2 ا. اذا الكوسينوس ديال 2 ا
شنو غادي يساوي في هاد الحالة؟ غتولي كوس أ موان سين أ سين أ، بمعنى اش غتولي عندي كوس أ ملي نضربها في كوس أ تولي كوس أ لو تو أو كاري ياك موان و سين أ فوا سين أ، يعني شدينا بي عوضنا بأ في هاد الغولاسيون هادي غتولي سينوس أ أو كاري. دونك هادي أ غوتونيغ تحفظ كوس ديال اثنان أ، راه عندك الحق تعوضها بكوس أ أو كاري موان سين أ أو كاري. مي لي بلوز امبورطون هو هنايا هاد الغولاسيون هادي، إلا خليت كوسينوس أ ما بدلتهاش ومشيت هاد سينوس أ أو كاري بهداك الشي اللي قريتو في السانكيام وحتى في الكاتريام يعني، هاد سينوس أ أو كاري ممكن تعوضها بواحد ناقص كوسينوس ديال أ أو كاري. علاش؟ لأن حنا تنعرفو واحد القاعدة مهمة، كوس ديال أ أو كاري زائد سينوس ديال أ أو كاري ديما كتساوي واحد، هادي قاعدة هادي شفتها ميم في الكاتريام اني. دونك إلا بغيت أنا سينوس أ أو كاري ندير واحد كوس أو كاري نحولوها لجهة لخرى تولي سين أو كاري كتساوي واحد ناقص كوس أو كاري، ونفس الشيء كوس كاري راه كتساوي واحد ناقص سين كاري. دونك غادي نعوضوها بهاد ليكسبرسيون، اش غتولي عندي؟ غتولي عندي كوس ديال أ أو كاري موان زان بلوس كوسينوس ديال أ أو كاري، و إلا جمعت هادي مع هادي شتولي دو كوس أ أو كاري موان زان. دونك هادي الله يرضي عليكم هادي قاعدة تحفظ حتايا. الكوسينوس ديال اثنان أ كتساوي دو فوا كوس ديال لا مواتي ديال دو أ. شحال لا مواتي ديال دو أ؟ هو أ موان زان. داكوغ. بنفس الطريقة يعني إلا رجعنا هنا لهاد ديمونستراسيون وخلينا سينوس أ أو كاري وشدينا كوس أ أو كاري عوضنا ب أن موان سين أو كاري، غتولي هاد الغولاسيون كتساوي كومسا، تولي تساوي واحد ناقص اثنان سينوس ديال أ أو كاري. دونك كوسينوس اثنان أ نقدرو نديروها كتساوي هاد ليكسبرسيون، ونقدرو نديروها كتساوي هاد ليكسبرسيون بجوجهم صحاح. كوسينوس اثنان أ هنا اون فونكسيون كوسينوس وهنا اون فونكسيون سينوس. دونك هادي غولاسيون خاصها تحفظ هادي. دونك نقدر نقاد هنايا كوسينوس ديال اثنان أ راه إما كتساوي كوسينوس أ أو كاري موان زان أو بيان كتساوي واحد ناقص دو فوا سينوس أ لو تو أو كاري. هادي الله يرضي عليكم خاصها تحفظ هادي، قاعدة مهمة تنحتاجوها في لي زيكزيرسيس. داكوغ. فوالا بالنسبة الله يرضي عليكم هاد القاعدة بالذات نعطيها غير واحد ليكزومبل. تخيل هنا في بلاصة دو أ عندي بصفة عامة عندي كوس إكس، بغيت نطبق هاد القاعدة. ليسونسيال في هاد القاعدة هو هنا هاد أ هادي هاداك الشي اللي خصو يكون هنا خصو يكون لا مواتي ديال هادا، وهاد الشي اللي يكون هنا هو الدوبل ديال. يعني تخيل هنا في بلاصة دو أ درت غير إكس، بغيت نطبق هاد القاعدة راه شنو نجي نكتب؟ دو كوس أو كاري ديال اش؟ ديال لا مواتي ديال هادشي، لا مواتي ديال إكس راه هي إكس سور دو موان زان إيكال هادي تاهي بنفس الطريقة واحد ناقص دو فوا سينوس ديال لا مواتي ديال إكس اللي هي إكس سور دو أو كاري. داكوغ. دونك ماشي بالضرورة تكون عندي هنايا دو أ، دونك غير بصفة عامة إلا كان عندنا كوس ديال دو أ كيفاش تكتب. نطبقو هادي مثلا إلا عندنا كوسينوس ديال 4 إكس مثلا، كوسينوس ديال 4 إكس ممكن نكتبها هي الكوس ديال 2 فوا 2 إكس، وبالتالي هنا نقدر نطبق هاد القاعدة نعتبر هاد 2 راه هي هادي و أ هنا راه هي 2 إكس، يعني اش غتولي عندي 2 كوسينوس ديال 2 إكس أو كاري موان زان أو بيان واحد ناقص 2 سينوس ديال 2 إكس أو كاري. داكوغ. هادي غير دي تكنيك تنعطيهم ليكم غادي تحتاجوهم في لي زيكزارسيس. تري بيان. مي ليسونسيال شنو هو؟ تحفظ ليا هاد القاعدة اللي أطرت هنايا. داكوغ. وتحفظ ليا هاد لي فورمول اللي هضرنا عليهم هنايا، يعني تري امبورطون. نزيدكم واحد الحاجة أخرى الله يرضي عليك. هاد العلاقة عاوتاني سينوس ديال أ بلس بي هاتي هاد تخوازيام نقدرو نجبدو منها واحد العلاقة أخرى اللي تا هي خاصها تحفظ. شنو هي هاد العلاقة؟ عندنا سينوس غنشد هاد بي نعوضها ب أ، فين ما لقيت بي هنايا غادي نديرها كتساوي أ. دونك شتولي عندي سينوس ديال أ بلس أ شناهي؟ هي سينوس ديال اثنان أ، وهنا شتولي عندي سينوس أ كوسينوس أ بلس سينوس أ كوسينوس أ. هاد ليكسبرسيون هاد لو تيرم راه هو هذا، بمعنى نقدر نكتبو هو 2 سينوس أ كوسينوس أ. إذا هادي قاعدة سينوس ديال اثنان أ راه كتساوي 2 فوا سينوس أ كوس أ. ليسونسيال هو أن هاد
هذاك الشيء اللي كاين هنايا وهنا خاصو يكون ديما هو لا مواتي ديال هادشي اللي كاين هنايا. بمعنى مثلا الا كانت عندي سينوس اكس بغيت نكتبها كوم سا اون فونكسيون سينوس والكوس نقدر نكتبها كوم سا دو سينوس ديال لا مواتي ديال هادي اللي هي اكس سور دو كوسينوس ديال اكس سور دو. داكوغ تري بيان. اذا ليسونسيال هو هاد القاعده تحفظ. داكوغ تري بيان. شنو كاين عندنا عاوتاني طونجونت ديال نمشيو لهاد الغولاسيون هاد اللي فيها طونجونت ديال ا بلس بي حتى هي الا شدينا بي عوضنا ب اش يولي عندي شوف الله يرضي عليكم الا مشيت بي عوضتها ب اش غتولي عندي طونجونت ديال ا بلس ا شحال راه هي 2 ا ياك تري بيان. و طونجونت هنايا طونجونت ا بلس طونجونت ا تولي هي 2 طونجونت ا على واحد ناقص طونجونت ا فوا طونجونت ا تولي هي طونجونت ا او كاري. بون هادي حتى هي قاعده تحفظ هادي حتى هي واحد الفورمول اللي داخله عندكم في الدرس خاصها تحفظ. طونجونت ديال 2 ا كتساوي 2 طونجونت ا على واحد ناقص طونجونت ا او كاري. داكوغ تري بيان. مانتنون غادي ندوزو الله يرضي عليكم لي زيكزيرسيس نشوفو كيفاش تنوظفو هاد لي غولاسيون. نعطي دي زيكزومبل مثلا فوالا نقدر نجاوب نعطي شي اكزومبل مثلا هنايا نفترضوا مثلا قال لي يحسب الكوسينوس مثلا قال لي يحسب لي الكوسينوس ديال بي سور 12. هادي ديك كيسيون كتعطى في لي دوفوار. داكوغ كالكولي كوسينوس ديال بي سور 12. هنا البروف وكاين دي بروف اللي تيديروا واحد المساعده تيقول لك tu peux remarquer que P sur 12 راه هي P sur 3 moins P sur 4 كيكتبها لك tu peux remarquer que P sur 12 هي P sur 3 moins. الا عطاوك هاد الغومارك يعني عطاوك هاد لانديكاسيون راه ساعدك راه غادي تجاوب. سينو ما عطاشيك نتوما دي ماتنون يمكن لكم تعقلوا عليها تحفظوها. P sur 12 راه هي P sur 3 moins P sur 4. بي سور 12 هي بي الا درتي توحيد المقام هنايا ديال بي سور 3 موان بي سور 4 على فان غتلقى بي سور 12. يمكن لكم ديروا الفيريفيكاسيون. دونك انا باش نحسب هادي شنو غندير كوسينوس ديال بي سور 12 شنو تيساوي نشد هاد بي سور 12 نعوضها بهاد لا ديفيرونس شنو غنكتب كوسينوس ديال بي سور 3 موان بي سور 4. دابا شنو ولا تيبان عندي هنا ولا تيبان عندي الكوس ديال ا موان بي بمعنى نطبق هاد القاعده هادي غتولي كوس بلس سين. دونك شنو غندير هنايا ايغال كوس بي سور 3 فوا كوس بي سور 4 كوس بي سور 3 فوا كوس بي سور 4 بلس ملي تكون عندنا هنا موان تنديرو هنا بلس سينوس ديال بي سور 3 كوسينوس سينوس ديال بي سور 4. تري بيان. بالنسبه ل بي سور 3 بي سور 4 بي سور 6 هادو الكوسينوس ديالهم ولا السينوس ولا حتى الطول خصو يكون محفوظ لانه هادو عندنا واحد الطابلو خصنا نكونو حافظينو. داكوغ هاد الطابلو فيه كيفاش نحسبو الكوسينوس والسينوس والطونجون ديال بي سور 3 بي سور 4. فوالا كوسينوس ديال بي سور 3 انا كاع نذكركم بهاد الطابلو كاع نعطيه ليكم. داكوغ هو نذكركم بيه الطابلو داير كوم سا خصكم تكونوا حافظين والله يرضي عليكم. فوالا هنا عندنا اكس هنا عندنا سينوس اكس هنا عندنا كوسينوس اكس هنا عندي طونجونت اكس. كاين عندنا زيرو كاين عندنا بي سور 6 كاين عندنا بي سور 3 كاين عندنا بي سور 4 كاين عندنا باردون ما عندناش بي سور 3 هنايا خصنا نكتبهم بالترتيب بي سور 4 بي سور 3 وكاين عندنا بي سور 2. داكوغ فوالا شوف معايا سينوس ديال 0 سي 0 سينوس ديال بي سور 6 سي 1 دومي سينوس ديال راسين 2 سور 2 راسين 3 سور 2 وهنايا سي 1. بالنسبه للكوسينوس هادو تيتقلبوا هاد لو 1 كيجي هنايا هذا تيجي هنايا هذا تيجي هنايا هذا تيجي هنايا وهذا تيجي هنايا كنقلب غير هادو. داكوغ يتحفظ هادشي كوسينوس ديال 0 سي 1 كوسينوس بي سور 6 فوالا كوسينوس ديال بي سور 4 هاي
دونك بالنسبة ل بي سور 4 سينوس والكوسينوس يكونوا متساويين غاسين دو سور دو غاسين دو سور دو فوالا اكسيتيرا. طونجونت كيفاش غادي نملا هاد الخانات، كنشد طونجونت تنعرفوها هي السينوس على الكوسينوس، دونك نشد زيرو على واحد زيرو، هذا على هذا ناخدو هذا نضربو في لافيرس ديال هذا تولي عندنا ان سور غاسين 3 تولي على فان غاسين 3 سور 3. إلا حسبت مزيان تلقى في الآخر غاسين 3 سور 3 خاصها تحفظ هادي. هنا تلقى ان لأنو خدينا كسر قسمنا على نفسو سي ان، هادي إلا قسمنا على هادي وحسبتيها تلقى غاسين 3. وهنا واحد على زيرو ميمكنش، هنا أصلا طونجونت راني با ديفيني اون زيرو، دونك ميمكنش نحسب طونجونت ديال بي سور دو. Pardon, je veux dire tangente n'est pas définie en P sur 2. Tangente même définie sur P sur 2. هذاك الشيء علاش هنا واحد ما نقدروش نقسموها على زيرو. اي بيان سور طونجونت كيف قلنا راه ني با ديفيني ان بي سور 2، دونك ما تنعرفوش طونجونت ديال بي سور 2. داكوغ. اذا هذا الطابلو هذا خصو يكون محفوظ هذا. سي اوبليغا اول حاجه تبدا في التريغونومتري هاد الطابلو تكون حافظو. اي بيان سور كاين دي غولاسيون اللي شفتهم لي مع العام اللي فات، يمكن لكم ترجعوا غير البلاي ليست ديال ترون كومان. انا ننصحكم بالنسبه لي زيليف لارد عليكم ديال بروميير باك، اول حاجه ديروا قبل ما تفرجوا في هاد البلاي ليست ديال بروميير اني باك سيونس مات ولا سيونس سوبيرمونتال، اول حاجه ديروا هو انكم تشل هذاك الشيء ديال ترون كومان لي فيديو كلهم تفرجوا فيهم، لانه شاك فيديو عنده فيه واحد العدد ديال لي تكنيك، واحد النوع ديال لي تكنيك اللي خاصكم تضبطوهم مزيان. داكوغ. اللي ابخي تبداو تفرجوا في هاد لي فيديو. تري بيان. دونك نكملو هنا. كوسينوس ديال بي سور 3، ها هي الكوسينوس ديال بي سور 3 شحال هي 1 سور 2، كنجي نعوض هادي ب 1 سور 2. كوسينوس ديال بي سور 4 تنعرفوها غاسين سور 2، بلوس سينوس ديال بي سور 3 هي غاسين 3 سور 2، سينوس ديال بي سور 4 هي غاسين 2 سور 2. صافي تنحسب هادشي، هادي في هادي هادي في هادي تولي غاسين 2 سور 4 بلوس هادي في هادي تولي غاسين 6 سور 4. صافي هادي نقدر نكتبها كوم سا غاسين 2 بلوس غاسين 6 سور 4 اي سي فيني. كوسينوس ديال بي سور 12 ها هي كيفاش جاوبت عليها. داكوغ. الا قال لي السينوس ديال بي سور 12 بنفس الطريقه هي السينوس ديال بي سور 3 موان بي سور 4، غنولي نستعمل هادي، غادي نمشي نستعمل هاد الفورمول هادي وراني جاوبت. داكوغ. تري بيان. او لا مثلا قال لي هنا حسب لي حتى السينوس بي سور 12، الا كنت حسبت هادي نقدر نطبق عاوتاني كوسينوس ديال بي سور 12 بلوس سينوس ديال بي سور 12 هنا او كاري هنا او كاري كتساوي واحد. يمكن لي حتى هاد الغولاسيون تعطيني سينوس بي سور 2 شحال تتساوي. داكوغ. مي هنا في سينوس بي سور 2 سي ميو اننا ندوزو غير بهاد الغولاسيون، يعني ندير سينوس ديال بي سور 3 موان بي سور 4 ونستعمل هاد الغولاسيون وغادي نجاوب ما لقاش مشكل. تري بيان. غادي نكملو ناخدو دوطخ، ناخد شي ورقة أخرى. فوالا. دونك ناخدو شي مثال اخر باش نعرفو لي زابليكا كيفاش تنطبقو هادو. مثلا يقدر يقول لي يحسب لي السينوس ديال 5 بي سور 12، بغيت نحسب 5 بي سور 12. هنا بالنسبه ل 5 بي سور 12 الا بغينا نحسبو السينوس ديالها ولا الكوس ديالها ولا طونجونت، يقدر يقول لك يعطيك انديكاسيون. نتوما ديال الفكره اللي هي ايسونسيال تعقلوا ليها، فين ما يعطيك شي اونغل ماشي اوزيال، ماشي بحال بي سور 3 ولا بي سور 4 ولا مثلا حتى مثلا لا عطاك 3 بي سور 4 راه ماشي اوزيال، مي هادي ساهله نقدر هادي نكتبها هي بي موان بي سور 4 داكا اكسيتيرا. المهم اللي تكون بي سور 4 هنا ما تيهمش العدد اللي كاين هنا، شي متى تكون بي سور 4 ولا بي سور 6 ولا بي سور 3 وهنا العدد ما تيهمش العدد اللي كاين، هادو ما تلقاوش فيهم مشكل. يعني نقدر غير بهذاك الباكاج ديال الترونكو نجاوب ما نلقاش مشكل. ليسونسيال لارد عليكم المهم تلقى شي حاجه اللي هي مختلفه على لي زونغل اوزيال. بحال هنا 5 بي سور 12 ما عنديش هنا بي سور 4 ولا بي سور 3 ولا بي سور 6. هنا اشنو تندير لها، كتحاول ديما هاد ليكريتور تكتبها على هاد الشكل، اما لا ديفيرونس ديال دو نومبر ولا لا سوم ديال دو نومبر باش تستعمل هاد القواعد. 5 بي سور 12 صعيب باش طيح ليكم، راه هي هاد 5 بي سور 12 في الحقيقه راه هي بي سور 4
plus P sur 6. C'est pas facile. Mais نتوما الله يرضي عليكم عندك كونترول في هاد الدرس كتبدا تعقل 5 بي سور 12 راه هي هادي عقل عليها مزيان احفظها داكوغ دونك 5 بي سور 12 هادشي علاش تلقى التلاميذ اللي تيخدموا بزاف ديال ليكزارسيس وتيعاودوا هادوك لي زيكزارسيس راه تيكونوا تيتوفقوا اكثر من اللي تلقاه واخا انتيليجون مي تيدير غير واحد العدد محدود ديال التمارين تيبقى ديما محدود ميم سي راه انتيليجون دونك ديما كتر التمارين ونعاودهم باش هذاك الشيء يتفيكس مزيان الا بغينا نتاكدوا نديروا غير توحيد المقام نلقاو 5 بيسو هنا لا ضربنا في 3 الفوق في 3 تولي 3 بي سور 12 وهنا اللي ضربت في 2 الفوق في 2 تولي 2 بي سور 12 2 بي بلس 3 بي تولي 5 بي سور 12 هي هادي اون فوا تنكتب كوم سا الامور ولات ساهله كنجي نطبق هاد الغولاسيون هادي شنو ندير سينوس بي سور 4 فوا كوسينوس بي سور 6 بلس متى تكون هنا بلس تبقى بلس وهنا تنقلب سينوس بي سور 6 فوا كوسينوس بي سور 4 يا بخي نعوض هادي بهداك الشيء اللي كتساوي بحال كيف درنا قبيله صافي وحنا ساهلين ما نلقاوش مشكل داكوغ يمكن لكم نتوما تكملوا هادشي نعطي شي اكزومبل واحد اخر مثلا يقدر مثلا يعطيني في شي اكزرسيس يقدر يقول لي مثلا يعطيني طونجونت اكس فوالا شنو تتساوي مثلا موان 4 سور 3 ويعطيني طونجونت y كتساوي 3 سور 5 ويقول لي كالكولي مثلا طونجونت ديال x موان y هنا لا عطاني هادشي في لي دوني وقال لي حسب طونجونت ديال x موان y خصني نكون حافظ هاد القاعده شنو نجي نكتب طونجونت ديال x موان طونجونت ديال y على واحد ناقص طونجونت ديال x فوا طونجونت ديال y اي جو رومبلاس طونجونت x ها شنو تتساوي سي موان 4 سور 3 موان طونجونت ديال y ها شنو تتساوي 3 سور 5 داكوغ على واحد ناقص طونجونت اكس في طونجونت y دونك غناخد هادي موان 4 سور 3 فوا 3 سور 5 دونك شي يولي عندي هنا نحسب هادشي اللي كاين عندنا فوق هنا ندير توحيد المقام غتولي عندي هنايا 15 هنا موان 20 هنا موان 9 داكوغ ولتحت 1 واحد 3 تمشي مع 3 تولي عندي 1 بلس 4 سور 5 من بعد شي يولي عندي موان 9 sur 15 ولتحت إلا درت توحيد المقام غتولي عندي 9 sur 5 يا بخير ناخد هاد العدد الاول في المقلوب ديال هذا موان 29 sur 15 فوا 5 sur 9 واحد 5 غتمشي مع واحد 5 هنايا غتبقى هنا غير 3 واش غتولي عندي هنايا موان 29 sur 3 فوا 9 سي 27 داكوغ علاش شطبت على الجوج لان 15 هي 5 فوا 3 واحد 5 غتمشي مع 5 غتبقى لي غير 3 اللي كتبتها هنا داكوغ صافي دونك لو ريزولتا هي موان 29 سور 27 تري بيان جاوبت على لا كيسيون ديالي دونك غولاسيون تري امبورطونت تحفظ بيان اون فورمول تري امبورطونت تحفظها ديال الله يرضي مزيان يقدر يعطيني مثلا شي كيسيون يقول لي كتب لي السينوس ديال بي سور 4 بلس اكس ان فونكسيون دو اكس الا قال لي كتب هادي ان فونكسيون دو اكس يسوفي نطبق هاد القاعده سينوس ديال ا بلس بي يعني كوم سا يعني شنو نجي نكتب هنايا نجي نكتب سينوس ديال بي سور 4 كوسينوس اكس بلس سينوس اكس كوسينوس بي سور 4 et après je remplace هادي راه هي راسين 2 sur 2 كوسينوس اكس وهذه هي تا هي راسين 2 sur 2 نضربو في هادي نقدر نصدق هي الاولى راسين 2 sur 2 سينوس اكس اي سي تيرميني راني كتبت هادي كتبتها ان فونكسيون دو اكس داكوغ يقدر يعطيني شي اكسبرسيون كوم سا يقول لي سامبليفي مثلا كوسينوس ديال اكس بلس مثلا كوس ديال اكس 2 بي sur 3 بلس كوسينوس مثلا ديال اكس بلس 4 بي sur 3 باغ اكزومبل هنا بغيت نسامبليفي هاد ليكسبرسيون شنو نقدر ندير هنا هاد كوس اكس نخليها في بلاصتها ما عندي ما نسامبليفي فيها هادي كتبان لي بحال كوس ديال ا بلس بي دونك نقدر نرجع لهاد نطبق هاد القاعده هادي شنو نجي نكتب بلس هنا بلس كان عندي بلس ملي نغومبلاسي بهاد ليكسبرسيون لا داعي باش نفتح دي بارونتيز ولكن كون كتموا هنايا خاصني ملي نبغي نعوض هادي بهاد ليكسبرسيون كامله ضروري نفتح بارونتيز ندير التعويض داخل لي بارونتيز داكوغ لي نوتي تشونجون لي سيم تنحيدو لا بلاص هنا عندي بلس ما عنديش مشكل دونك كوس ديال اكس بلس 2 بي سور 3 ونجي نعوضها ديريكتومون بهادي اش تولي هي كوس اكس كوس 2 بي سور 3 داكوغ بلو موان
sinus x sinus 2p sur 3. هذه عوضنا بهاد l'expression. بقات هادي. De même façon, cos x, cos quoi? Cos 4p sur 3 moins sinus x sinus 4p sur 3. C'est bon. Cos x غتبقى في بلاصتها. هنا cos ديال 2p sur 3 تنعرفو هاد 2p sur 3. شوف هاد 2 3 متابعين ياك، وهاد العدد اللي كاين الفوق صغر من هاد، دونك يمكن ليا هادي نعوضها 2p sur 3 نعوضها ب p ناقص p على 3. شوف ندير cos x ونعوض هادي ب cos، نقدر بلا ما نفتح قوس نخلي cos داكوغ، وغير 2p sur 3 نقدر نعوضها ب p ناقص p على 3. هادي من الحويجات لي تكنيك اللي تنعرفهم، تيكون هاد لي دو نومبر هنا متابعين هادو، وعندك 2p sur 3 كنقدر نعوض هاد لونغل ب p ناقص p sur 3. هادي الا حسبتها تلقاها هي هادي موان، كنقلب انا لي زونغل ايزوديال بحال p sur 3 داكوغ. سينوس x هادي تاهي دو ميم فاصون 2p sur 3 نقدر نعوضها بالسينوس ديال p ناقص p sur 3 بلوس هادي نخليها كوس اكس. هادي دو ميم فاصون، غير هنا عندنا العكس، العدد اللي كاين الفوق كبر من هنا، هما متابعين سون كونسيكوتيف مي 4 كبر من 3. هنا عوض ندير موان ندير بلوس تولي كوس باردون. انا عاود نمسح هادشي لانه نلغي ليسباس، دونك غنجي نكتب هنايا كوسينوس اكس بلوس نعاود هادشي، دونك عندي كوسينوس اكس، وهنا شتولي عندي كوس دو كوا سي بي moins p sur 3. عوض 2p sur 3 عوضتها بهادي moins sinus x غادي تبقى في بلاصتها، و sinus 2p sur de même façon نعوضو هاديك 2p ب p ناقص p على 3 بلوس cos x نخليها في بلاصتها، و 4p sur 3 puisque 4 كبر من 3 ومتابعين، دونك نعوض 4p sur 3 ب p بلوس p sur 3. راه إلا درتي p بلوس p sur 3 درتي توحد مع تعطيك هادي moins sinus x، وهذه de même façon هي sinus ديال p plus p sur 3. très bien. cos x غادي تبقى في بلاصتها plus cosinus x cosinus ديال p ناقص p sur 3. عندنا واحد الغولاسيون اللي شفتوها العام اللي فات اللي هي الكوسينوس ديال p moins x. كوس ديال p moins x هذه خصني نكون حافظ الله يرضي عليك. كوسينوس ديال p moins x راه هي moins cos x، بمعنى الكوس ديال بي موان بي سو 3 راه هي موان كوس بي سو 3. هاديك الموان تولي هنا، دونك غتولي هنايا موان، دونك تولي موان كوس اكس كوسينوس بي سو 3. تري بيان. موان سينوس اكس سينوس ديال بي موان بي سو. عندنا قاعده سينوس ديال بي موان اكس هي سينوس اكس، سينوس ديال بي موان اكس هي سينوس اكس. هاد من القواعد اللي شفتو من العام اللي فات. إذا هنا سينوس ديال بي موان بي سور 3 راه هي إكس، سينوس ديال بي موان بي سور 3 راه هي سينوس بي سور 3. بون تا حاجة ما تبدل هنايا بالنسبة لهاد لي موان. تبقى هنا سينوس ديال بي سور 3. نمشي هنايا كوسينوس إكس فوا كوسينوس ديال بي بلوس بي سور 3. هاد كوس بي بلوس بي سور بحال عندنا كوس ديال بي بلوس إكس. قاعدة عندنا كوس ديال بي بلوس إكس راه هي موان كوس إكس، موان فان موان كوس اكس. دونك هنا الكوس ديال بي بلوس بي سور 3 ساشون هاد بي سور 3 راه بحال هي اكس، غتولي هي موان كوس بي سور 3. هاديك الموان نخرجوها على برا تولي هنا موان، غتولي موان كوس اكس كوسينوس بي سور 3. تري بيان. هنا موان سينوس اكس و سينوس ديال بي بلوس بي سور 3. سينوس ديال بي بلوس اكس نعرفوها حنايا راه هي موان سينوس اكس. سينوس ديال بي بلوس اكس راه هي موان سينوس اكس، قاعده شفتوها العام اللي فات. دونك سينوس ديال بي بلوس بي سور 3 راه هي موان سينوس بي سور 3، وهاد الموان تخرج عدد موان تولي بلوس. دونك غنجي نكتب هنا بلوس سينوس اكس هي هنا، ونكتب هنا سينوس بي سور 3. تري بيان. من بعد شنو غادي ندير هنا؟ الله يرضي عليكم كوس اكس غادي تبقى هنا كوس بي سور 3 تنعرفوها شحال تتساوي. داكوغ شحال كتساوي؟ كتساوي 1 sur 2. 1 sur 2 في هادي تولي موان 1 sur 2 كوسينوس اكس. موان سينوس ديال بي سور 3 تنعرفوها شحال تتساوي، سي راسين 3 sur 2 مضروبة في هادي في سينوس اكس. دونك سبقنا هداك العدد، وهنا الضرب راه تبادلي كوميتاتيف ما عندناش مشكل. كوس ديال بي سور 3 شحال تتساوي؟ كوس ديال بي سور 3
c'est 1 demi. Donc, moins 1 demi fois cosinus x. Au sinus ديال p sur 3. Donc, encore c'est racine 3. هنا كان علينا فوالا كان عليا نلاحظ ان هادو الجوج راهم اوبوزي باش ما نضيعوش الوقت. داكوغ، اذا غنضرب على هادشي، نرجع نكتب كوس اكس، و تيلاحظ ان هذا تيشبه لهذا. دونك هادو بجوج نقدر نكتب موان 2، نسامبليفي موان 2 كوس اكس كوسينوس بي سور 3. اللي دابا نمشي نعوض كوس بي سور 3 تكون افضل. هنا نكتب كوسينوس اكس موان 2 كوسينوس اكس، و كوس ديال بي سور 3 معروفه شحال تساوي كوسين بي سور 3، سي 1 سور 2. بعد هاد 2 تختزل مع 2، شتولي عندي؟ غتولي عندي كوسينوس اكس موان كوسينوس اكس، و كوس اكس موان كوس اكس سي 0. دونك اون ا سامبليفي ليكسبرسيون اللي عطونا. داكوغ، تري بيان. نعطي شي اكزومبل واحد اخر باش تضبطوا مزيان هاد القواعد. داكوغ، فوالا ناخدو شي ورقه اخرى. نقدر مثلا تعطاني شي اكزرسيس كوم سا، فوالا اكزرسيس مونطري كو مثلا soit x un nombre réel ou les montrer un cos 3x égale 4 cos à la puissance 3 de x moins 3 cos x. دونك هنا تعطاتني شي حاجه كوم سا، شنو نقدر ندير ليها؟ هنا نقدر نطالق من هنا ونحاول نوصل لهاد ليكسبرسيون. هنا عندي كوسينوس ديال 3x، باش نستعمل هاد لي فورمول نقدر نكتب هادي هي كوسينوس ديال 2x بلس x، هاهي ولات a بلس b، ونطبقو كوس ديال a بلس b فين a بلس b هي هادي، نطبقو هاد الغولاسيون واش غتولي كوسينوس 2x فوا كوسينوس x موان سينوس 2x فوا سينوس x. انا على فان خصني نوصل، شوف لداخل هنا عندنا غير x، عندي غير x داخل الكوس، خاص حتى هنا ما تبقاش 2x كاع ما تبقاش تبان عندي، وفي الاخر خصو يبان لي غير الكوس، سينوس ما خصهاش تبقى تبان. هاد كوس 2x هادي عندنا قاعده شنو تتساوي، راه هي 2 كوس ديال اكس او كاري موان 1. الله هضرنا عليها، ها هي فينا نذكركم بها، ها هي فينا كنا هضرنا على هاد القاعده، كوس ديال 2 راه هي 2 كوس او كاري موان 1. هي اللي طبقت هنايا، عوضت هادي بهادي. كوس اكس غادي نخليه محتاج ليها موان سينوس 2 اكس، ما باغيش انا السينوس هنا، هادي حتى هي نعوضها. سينوس 2 اكس شنو تتساوي، راه هي 2 سينوس اكس فوا كوسينوس اكس، وهاد سينوس اكس غتبقى في بلاصتها. علاش هادي كتساوي هادي؟ لانه هادي حتى هي قاعده كنا هضرنا عليها قبيله. ها هي الا بقيت نتذكر، معقلتش فين كتبتها، فوالا هاهي كنا كتبنا هنا في هاد الورقه هادي. هاهي سينوس ديال 2 راه كتساوي 2 سينوس ا كوس ا. تحفظ هادي، راه واحد الفورمول اللي هي مهمه في لي زيكزارسيس. تري بيان. من بعد شنو غادي يولي عندي هنا؟ هنا هادي غادي نحاول ندير ديفلوبمون. هادي فيها هادي شتولي، غتولي 2 كوسينوس اكس على بويسونس 3، وهادي فيها هادي يعني ديفلوبمون عادي موان كوسينوس اكس. داكوغ، مزيان. هنا شو تيبان لي، موان 2 سينوس فوا سينوس ضرب تبادل، تولي هي سينوس اكس او كاري فوا كوسينوس اكس. هنا 2 كوس على بويسونس 3 اكس موان كوسينوس اكس موان 2. هادي نقدرو نعوضوها ب 1 موان كوسينوس اكس او كاري. معروف هاد القاعده من الكوليج كاع، معروف، لان السين كاري بلس كوس كاري كتساوي 1. دونك السين كاري راه هي 1 ناقص كوس كاري فوا كوسينوس اكس. اي ابخي ديما السين كاري راه عندنا الحق نكتبوها نعوضوها بواحد ناقص كوس كاري، والعكس صحيح، حتى كوس كاري يمكن لنا نعوضوها ب 1 موان سين كاري. داكوغ، هادو من لي غولاسيون اللي شفتهم في 5 وميم حتى في الكوليج. هنا شتون عندي 2 كوس اكس على بويسونس 3 موان كوسينوس اكس. هنايا نديرو ديفلوبمون موان 2 بلس 2 كوس او باردون، هاد كوس اكس سي ميو نجيبوها هنايا نقربوها هنا، او بيان سي ميو. دونك باش ما ندوخوش في الديفلوبمون، دونك شنو غادي ندير، هاد 2 كوسينوس اكس على بويسونس 3 موان كوسينوس اكس ضرب تبادل، نقدر هاد كوس اكس نجيبها حدا 2، تولي كوم سا موان 2 كوسينوس اكس فاكتور 1 موان كوس ديال اكس على بويسونس 2. داكوغ،
دابا شنو ندير هنا 2 كوس ديال إكس على بيسونس 2 موان كوس ديال إكس، وهنا نديرو ديفلوبمون عادي، هادي نضربها في هادي شنو عطيني موان 2 كوس إكس موان 2 كوس إكس في هادي تولي بلوس 2 كوس إكس على بيسونس 3. هادي وهادي انسامبليفيو تولي 4 كوس إكس على بيسونس 3، وهادي مع هادي تولي موان 3 كوس إكس. دونك حنا وصلنا للريزولتا اللي بغينا، اي فوالا سي فيني. داكوغ. دونك شفتو لامبورطونس ديال هاد لي غولاسيون كيفاش تنجاوبو على لي زيكزارسيس. تري بيان. يقدر مثلا في شي اكزارسيس يعطيني مثلا طونجونت ا باغ اكزومبل كتساوي راسين ديال 2 موان راسين 2، ويقول لي مثلا ان هاد راه ابارتي ان انترفال 0 بي سور 2. يقدر يقول لي هنا كالكولون مثلا طونجونت 2 ا. فوالا. دونك لي دوني هما فين هما، قال لي كالكولي طونجون ديال 2 ا. كاين دير تنكالكولي طونجون، عندنا قاعده طونجون ديال 2 ا، كنا كتبنا هاد القاعده الا بغيت تنذكر وخاصها تحفظها، هي فين هي. طونجون ديال 2 ا ها شنو تتساوي 2 فوا طونجونت ا على 1 موان طونجونت ا او كاري، خاصها تحفظ هادي. داكوغ. كاع لي غولاسيون اللي هضرت لكم عليهم او ديبي ديال هاد لا فيديو خصهم يتحفظوا الله يرضي عليك. غنجي نكتب هنايا 2 فوا طونجون ديال ا sur 1 moins tangente ديال A au carré. Je remplace. هاهي 2 هنايا طونجونت A راهي هاد ليكسبرسيون، هاهي فين هي 2 moins راسين 2، وهنا 1 moins طونجونت A au carré. هادي اللي درنا A au carré نكتب بعدها moins راسين 2 tout au carré. Après 2 moins راسين 2 هنا تولي 1 moins هاد الراسين غادي تحيد مع 2. واش غتبقى ليا هنايا؟ تبقى ليا 2 moins راسين 2 كوم سا. ملي نحيد الراسين دونك ندير الاقواسين، عندي واحد الموا هنايا. بعد نحيدو هاد الاقواس شنو تولي عندي 1 موان 2 بلس راسين 2. شوف تشونجو لي سين، 2 راسين ديال 2 موان راسين 2. فوالا. بعد هادي شنو غتولي 1 موان تولي موان 1. داكوغ. بلس راسين 2 هنا عندنا 2 راسين. داكوغ. تري بيان. Voilà, c'est bon, c'est bon, très bien. هنا عندنا 1 moins tangente, c'est bon, voilà. هنا نشوف واش نقدر ندير دي سامبليفيكاسيون. هنا نقدر نفكر نضرب هنا في الكونجوغي، شوف شنو غادي يوقع. هنا عندي 2 راسين ديال 2 موان راسين 2، هذا نقدر نكتبها هي راسين 2 موان 1 كوم سا، غيرت غير الترتيب. الا ضربنا في الكونجوغي هنا اش غتولي عندي؟ غتولي عندي 2 racine 2 fois plus 1 تولي كوم سا، ولتحت غادي يبقى عندنا 1 دونك بلا ما نكتبو هنا تولي هادي او كاري موان هدا او كاري تولي على فان 1. دونك تخرج لي هاد الريزولتا هادي. هاد الريزولتا واش نقدرو نديرو ليها لا سامبليفيكاسيون؟ ما بالياش، دونك غنخليو كوم سا. داكوغ. تري بيان. سي بون سي بون. داكوغ. فوالا. تري بيان. دونك نقدر ناخد عاوتاني ناخدو شي اكزرسيس واحد اخر ونحاولو نديرو باغ اكزومبل مثلا فوالا، ولا سي ميو. فوالا. نفترض مثلا عندي كوسينوس ديال ا. فوالا. نعطيه اكزومبل مثلا نفترضو عندي كوس نتخيلو مثلا عندي سينوس بيان كوس اكس كتساوي مثلا 1 على 4 ياك، وعندي اكس ابارتيغ لانترفال 0 بي سور 2. داكوغ. وعندي مثلا سينوس ديال إيكغيك كتساوي 3 سور 7، وعندي إيكغيك أبارتيغ لانترفال بي سور 2 بي. مزيان.
طلب مني نحسب مثلا كوسينوس ديال إيكغيك. فوالا عطوني هاد دي دوني قال لي حسب كوسينوس ديال إيكغيك. انا ملي تنكون عارف سينوس باغي نحسب كوسينوس تنجي نطبق غير هاد الغولاسيون. عندي كوسينوس ديال إيكغيك أو كاري راه كتساوي واحد ناقص سينوس إيكغيك أو كاري. علاش؟ لأنو هادي في الحقيقة راه هي كوس أو كاري إيكغيك بلوس سينوس إيكغيك أو كاري كتساوي واحد. هاد الغولاسيون ملي تنكون باغي نلقى الكوس وانا عندي سينوس ولا باغي نلقى سينوس يمكن لي نكتبها ديريكتومون كومسا. يعني ديريكتومون كوس أو كاري ديال إيكغيك هي واحد ناقص هاد، يعني نكتبها ديريكتومون كومسا ونعوض. هو يبقى في بلاصتو موان سينوس ديال إيكغيك غنعوض هنا ب 3 sur 7 لو تو أو كاري. داكوغ شتولي هادي غتولي عندنا 1 موان 9 sur 49 غتولي عندنا 49 وهنا تولي عندنا 40. دونك كوسينوس ديال إيكغيك أو كاري شنو تيساوي؟ كيساوي 40 sur 49. ابخي هنا كوس إيكغيك تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف. إذا هنا باش نعرف واش كوس غتكون بوزيتيف ولا نيجاتيف كنمشي نشوف لانترفال فين كاينة إيكغيك. إيكغيك راه كاينة في لانترفال بي سور دو بي في الدائرة. فين كاين هاد لانترفال بي سور دو؟ بي سور دو كاينة هنايا و بي كاينة هنايا. بما أننا كنهضر على هاد البلاصة هادي حنا تنعرفو أن هاد البلاصة كاملة الكوسينوس فيها تيكون نيجاتيف. هاد البلايص هادي راه كاينة فيها هاد لانترفال دونك الكوس راه هنا راه نيجاتيف. كوس تيكون بوزيتيف في هاد البلاصة و تيكون نيجاتيف في هاد البلاصة. سينوس تيكون بوزيتيف هنايا و تيكون نيجاتيف هنايا. داكوغ طونجون تيكون بوزيتيف هنا و هنا و تيكون نيجاتيف هنا و هنا. هاد الحويجات خصني نكون عارفهم. الا رجعتو لي فيديو اللي كاين في طخون كومون راه غادي. دونك شنو تنكتب هنايا؟ بويسكو y appartient à quel intervalle p sur 2 p alors cosinus y غادي تكون نيجاتيف. دونك في هاد الحالة كوس y شنو غتساوي؟ غتساوي موان غاسين ديال هذا لأنو أصلا كوس y أو كاركتير راه يكون عندنا دو سوليسيون إما الغاسين ديال هذا و بيان موان غاسين ديال هذا. حنا بويسكو كوس y عرفنا نيجاتيف غناخدو غير السوليسيون اللي هي نيجاتيف موان غاسين ديال 40 sur 49. وهذه إلا بغينا نديرو لها سامبليفيكاسيون نقدر نكتب هي موان غاسين 40 sur 7 و غاسين 40 نقدرو نسامبليفيوها هي موان 2 غاسين 10 sur 7. لأنو غاسين 40 راه هي غاسين 4 fois غاسين 10 غاسين 4 سي 2 دونك on aura موان 2 غاسين 10 sur 7. داكوغ تري بيان. إلا طلب مني مثلا هنا نحسب كوسينوس ديال 2 زيكغيك. إلا قالي كوسينوس ديال 2 زيكغيك عندي الاختيار إما ندير 2 كوس إيكغيك أو كاري موان 1 ولا 1 موان 2 سينوس أو كاري إيكغيك. أنا نستعمل هادي 1 موان 2 سينوس إيكغيك ها هي عندي فين هي 3 sur 7 لو تو أو كاري 1 موان 2 فوا هادي شحال 9 sur 49 ونكمل الكالكول ديالي هنا مكاينش مشكل. D'accord? Donc الله يرضي عليكم سي تو سكون ا بور اجوردي. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هاد لا سيونس اي رونديفو على بروشين فوا ان شاء الله في نفس الدرس ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.